شتوها شي يد جمعة واش جي اسيدي التليد هادي يمكن يدارو فوق التليد. ما سوى التليت غادي زين كاسة التليت. واو ماشي هي سات التليغ وان كي غايلي سات التليغ كله سيست ليميد. هذاك ما ديال حاجة اللي سات اللي دار كله سيست ليميد. إذا الرحمت دون زار هادي دار ربا غني لا. انو فيك شي نتفودي تاع الخلق انو فيك شي ندخل هادشي. واو نكي هاد التليغ سلافوني ياك تسن لافوني هاي نحن إيش دخلت أرمت اللي تلافوني غوانو. هادي يمكن ناس يصيدر راه غير راغيني لي ما خشاي عاوننا حنا سنافل أتوا ربي غاد اللي سات الليل لافوني اللي سات الليل هاتي دار ميدنا اللي سيشي تقلنا غني لا رواح هذا يشتني من الغرواح كاينين يداروا اللي سيتقل. يلا يزاد تنزل زيد مرحبا بك الشد داري هذا شي ولا لابوني غير لا وما نزور بنت سيدي يتقل ما نزور لابوني ها بنت اللي سيشي تقل غير ها لابوني غير كلشي غير وكان تجاوز هذا شنو غير سوات شكون تاع الزيت داري مرحبا بك برج داري هو بنادم اورسي سيد تصل دايرين شي غاتصل ولا كلشي ما سات ليك دير الاخبار الدنيا كله غير غلان اما ولي خرج تا ولي خرج دار الطلبه غير غلان إذا يتصور هادي شي قراني غادي إنا غير غير تقلبني لي غير لابوني واه ما انا هما هي غاد لابوني ما كل لا اللي سيتقلب انا هما هي غاد غا وي وهذا غير يستيفاو. بسم الله جوجيا سنتيا وزير واي والله هاني وزان الظلمة ديال الله يسب بنادم يسب يا حليلي مزوطي صافي هادي الناشية vous allez bien مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم روتين كما كتطلبوا مني ديما نشارك معكم الروتين ديالي سواء ديال الصباح الروتين اليومي دابا عاد فقت نقوم التريتا غنى الروتين اليومي غنى وريفولشي لابوني كان وريفولشي غنى غاش اسيوتي مريشاتي هذا شنو غير راه تستاف تاع الصبر غير تستاف عرفتو غير اللي غلا العلماء الطلبه هذا مشينا غالي لك كاين فيها الحياه الروتين اليومي اعوذ بالله شنو هذا شنو ما يسالش ما بعدايا انا الروتين اليومي شرا عند مغارين والو ورسيش درس ندير جازنا ولا يدي ما تسند ورس نكيو كيور فهم والو ما يسالش جوج التوت دار اللي راه تستاف انك اسيدي العنوان الفيديو قانون الشواذ الجنسي والرخص الزنا. ما كانش الشواذ الزنا ولا الزنا غوان صافي من بعد ها كون يقولوا الخيرات ها نافوني غير هاد التلفازه غير غتستافد. انا في سيد انا اللي ميكال لي ولا ناس جاد عرفتي باش هذاك تستخدم ما غتستافد تا واختارني اظن انت مانس اختارني رتي ترى هاتي انت الولاد تخدم ورقيس يصابوني ورقيسي اللي انا هو مرحبا بك بالريشه اخرى تشوار. السلام عليكم. عقبتنا غادي سمعتنا غاينا حتى لا موجز المزيرتا ولا برا نصرا
الاخبار تشحيدها ساعه والله اخبار صدت لي تسلم لي الاخبار الله عارف زعما الاخبار تدلي الوجه غالي ندفع خاطر كله غنسني راه كيسن ولا باش نقبل اخنا نراوني غالي ياك تسندا ما يديني وغا الاخبار اللي سنذكرها ايتما ايجات الروتين اليومي الروتين اليومي اللي تسمى لبعض التمارين يلقزن لبعض الفرخينه السترين تيوين سندا الزنكو زينا زعما خيرا اللي سكارن تاع سيات الحال تاع وركيما تزرطا وكان يلقزن نتمغالينا ولا ايتما سنت فرخينه دا يعني تكاني مسلمنا على سنتيني عن الاسلام القيسي اللي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم قبلنا خلوان في الغا الاخبار غير فاخدين دابا السنه اللي غدوشكا هي ان القانون اللي راه عاد بقن الدوله المغرب القانون هذا يتما يختنا عاد بقن الدوله المغرب عاون ربي درونا ولا درونا ولا كل يا غنرا نكافوس نتمنى جميع المغاربه قبل القانون هذا القانون هذا يتما يغلي راه تيني راه تسكرو ودمغيكا الزوار نغلا ابليس عاد تيني القانون هذا كذا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقات الشهوات الجنسي والرخص الزنا مثلا يغنتو في الطمغات كيف الديسكري انا ودارك الحقاسي الصوت يغنتو في تولت مكتو في تكوما كان تذكرني انا غراس نزقتا ارسكرن ما يهرشنا الدوله تفكاس الحق وداروا الحق اسيس نتسولم وكان الدوله المغربيه الدوله الاسلاميه اللي نقيس الفقهاء العلماء تفتخر دار سيس تفتخر الدول من برا فكان يتفاوت بعرا يفولكين الدين الاسلام ونشكر نضرب جميع المغاربه جميع الفقهاء العلماء تساوين في المسائل هذا الدور تقبلنا ايبو تقولنا دا الحبيبه حجي اثنين على ربي نتني ولا القانون نسن والسلام عليكم ورحمه الله شور كي راه كل السيخ التلفاز هذاك السفمه اشكون الجامده تفهمت وهاد السندوار يدي مزيان مش غيكا وهاد الدوار مزيان مش غيكا راك السفمه غمادنا نغلا اخبار اذا تفهمتنا غادي زولا تفهمت والو هادي باينه يقل عقل يلا غيكا مثلا ولد مات شور الله يكفوك ما ديروا المسجد شو راه كيدير السفمه شو راه ليه شو على ابليس نحن ابليس الكاساتيه زعما مدقلي وتجي واه ما يزيد التما غيكا مثلا تا ما غاديش اين حنا ودي شو راك تسمع شو راه ديري كيسك تشرح المسير غير شي جانت غير شي لنا الاخبار شو يا اخبار نعلي ابليس غير كذا الناس صوتي صافي حتى يقول صافي غير كله غير لي ساجنير خديت لي ساجنير وهو ستريت غادي غير كاين القانون غير المغرب رانا تيتشكشن تيطبق غير المغرب يختار غير مساكن البرلمان اللي غنتموا الوزاره مساكن الصحافه المسائل كله يختار يتفق في القانون هذا ديال الدستور هاك اللي في ساوله الاخبار يفترض تيطبق غير المغرب واو دارت الحق اتساوت سولت ماشي يختيندو فيتا يجمع هذه السكران يعني الراس نزق غدا الدرجه ودا واحد الدوله ناس كان الحق خصو يستاود راك الشكشوني الحبس ومثلا استبعد اسمك الغاد نيش ولا تبغى كينو كاين يغدو ربو في ختيني بيدي السكران ولا سيدي والو لا ما دايبي تينوني ختين دينوني شكون دارك اللي زعما وداري الحق السيسه ولا شكون الدوله تفكاس الحق ما اللي نزرع هكا ياك تسمي هاكاي واني ربي يختار دايت سخون شكا هادو الفلاح شكا ويا كل المغاربه يغرض نص القانون هادو الفلاح شكا انا يصنور يسقسى ربي هاد من كي ما يجاوز كل ماده لنا القنوات نزولها غايتنا اللي ساكن اللي كله طراد التليفون ولا يسكرنا المواقع نسنا يخصها كله ساول في غايه لو كنا ولدنا غير المغرب هي الدوله الاسلاميه والجسم ديالنا كنا غايه ايوا اما ما يجاوز وتقول لا ما يجاوز نساندي تحين القانون وتقول له واش تشتي وتقول لا وتقول لا ايه ديال راه ستينينا
الحبيب حاجين غدوات التنيني غان مساكتنا تسلتني دي غواينا كنتني الصحافات مساكتنا رانا اتبقى الميادغ مساكتنا انتم زيرنا نقول الدوله المغرب الدوله الاسلاميه لقيت الفقهاء لقيت العلماء لقيت اساسا تفتخر ميت نغدوان برا إلا كنا داك تبقى الميادغ غير هاي ايوا اما لابوني لابوني يرد الرساله الى المتتبعين يناسنا غاية عنو تنري نكني أنا والله والشرع القوانين نبرد نور تنري. السلام عليكم عايد ما يستمع نلخر الفيديو نتمنى أكون يعجب يا الحلقة ديال السنة دزا لكوبل نيرا سعيدة البنسير عبد اللطيف البنسير نتمنى أكون يعجب سامح ما اللي غنبعرف الله ونماطل لا دوش كان الفرصة نستغلها على قبل الروتين اليومي الماد الشواذ الجنسي القانونات ديال الحريق وراد انا نتمنى يكون يعجب هذا دولتهم غايلين يتسات اللي غادي تكرم اللي ديال لابوني دار نتشكر السي سعيد اللي ديما يتيلين الحلقيات اللي كله جزرين تنمرتني شاك نتشكر الكلمة تنمرتني كنت دستي عبد اللطيف كنتشكر كلشي المتتابعين بسيرة فيزيون. المهم الحلقه الاولى اللي نسكن بلاتي لا غير 60 فيلم والقناه الناغه دي ان شاء الله نتمنى ما يكون يعجب الجديده اللي قدام يختنا ربي تنميرنا الرابط الحلقه اللي زرين لكم اللي زرين تنضاف مع الوصف يلا